مرة نشوفها الأكلة هذه. حتلقى شعلة غريبة. ايوه حق الله من عدة اللي مبطسنا. مصراتة زي ما معروفة أنها تعتبر ثالث مدينة في نيجيريا من حيث سكانها ومكوناتها مساحتها. صباح الخير وجمعتك مباركة. اليوم يوم جمعة في مدينة مصراتة، وعشان هيك الشوارع شبه فارغة ما عدا أنا والراجل الطيب هذا محمد صفر صديقي من مدينة مصراتة. أنستونا وأهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا محمد الحديثة في مدينة مصراتة. يا مرحبتين. بما أن اليوم جمعة سوق اللفة اللي هو توا وقت مناسب إننا نمشي نزوره. نديروا لفة في سوق اللفة. نلفوا في سوق اللفة. يا وسلم سلم عليه مصراتة ومنها سلام سلام الود ليه. نحن حاليا موجودين في قلب مدينة مصراتة وتحديدا في سوق اللفة عشان نشوفوا زي المصراتي، لأنه مختلف مش موجود في أي مكان تاني في ليبيا. اللبسة التقليدية اللي هنا موجودة اسمها الزفيرة أو الباصمة. شو جوه بالله؟ أطلع طول والله بس ناقصها حاجة. ناقصها طاقية. ناقصها طاقية يا جماعة، مختلفة عن أي زي موجود تاني في ليبيا. يعني ممكن أكثر شيء يميزها الخطوط اللي موجودة فيها، والحاجة الثانية أن عندك خيارين، يا أما نص كم يا أما كم. يعني أنت في الصيف مش مجبور تلبس كم كامل وتلبس فوق الفرملة والكلام هذا كله، يعني أنت هكي خفيف ظريف. لكن الحاجة الستايل الصح الطاقية. تو الطاقية دي في منها ألوان ولا شكل واحد هو تقريبا في منها على الأسود، لكن المعروف بها الأزرق. الأزرق. إيه، والأشكال جميلة يا رجل. في اللي زخرفتها داكنة، في اللي زخرفتها خفيفة. هل الشباب ما زالوا يلبسوا فيها؟ في فترة من الفترات اندثرت، زي ما تقول أنا في مرحلة شبابي كنت شفتها قبل بكرة. الآن في فجأة هيك طلعت في 2015 تقريبا، بدت موضة يعني يلبسوا فيها الشباب. إيه، مفتخرين بها زي ما تقول. بعدين بنمشوا عند مرأة تصنع في الطاقية هذه بيدها، طبعا صناعة يد، هي من آخر الناس الفاضلة اللي هي تصنع فيها وما زالت محافظة عليها. في نظراته يا عيني ويبان شوق القلب في نظراته، يا نار عليك ويبان شوق القلب في نظراته. نحن حاليا عند الحاجة ربيع أبو زيد اللي هي من القبائل اللي ما زالوا يديروا في الطاقية المصراتية، حاجة موروثة من الجدود. كم لك تو حاجة تديري فيها؟ من مدة توا حتى 30 ولا 40 سنة. كم مازال سيدة يصنعوا في الطاقية المصراتية حاليا في مصراتي؟ والله يا وليدي كلني ماني سامعة واحد فيها الردة إلا مرة واحدة، يعني ومرة ثانية. شخصين بس بعد عمر طويل يا حاجة. الصنعة هذه علمتوها للجيل اللي بعدها؟ وحيدة بنت بنتي ولت رغبت فيها وتعلمت. والباقي حاولتي مع غيرها؟ والباقي علي ما حاولت عليه كناية وعليه بناتي وعليه بناتي تربح البنيات والله تلقينها راح. والله خدمة اليدين خير من ملك الجدين. الشغل مانيش أنا عندي قراية، أنا عندي غدوة امتحان نعطيك جريان يا بنيتي. والله قلبي حاقت علينا زي الحرفني. هذه النوارة زي الوردة، يعني النوارة زي الورد. تبدأ مزينتها زين الطاقية. وين ما نديره لهاش تبدأ بطيس. النقشة اللي على الطاقية المصراتية لها معنى؟ لا هذه الحنس وهذه سليسلة هذه سليسلة وهذه ببحيجة. شو معناها البحيجة؟ وهذا حنيش فردي ما لقيتلاش وسع در توحيد. هذه رميمينة حبيبة الرمانة هيا. كيف حالك؟ لاباس عليك؟ كيف صحتك؟ كيف حالك؟ مبارك أمورك؟ كيف صحتك؟ مرحبا حاج، شنو حالك؟ شو حال صحتك؟ شنو أخبارك؟ الحمد لله. السيد محمد أنا معنا ابن الحاجة عيشة اللي هي مزارة قاعدة تدير في الكليم المصراتي باللهجة اللي بيقولوا الكسي. الكسي طبعا الكليم هذا في السابق يلفوا فيه على الهودج نتاع العروس، ويستعمل الآن في بعض مدن الجنوب الليبي يعطوا فيه هدية للعروس على الجمل. كذلك في عائلات من الجنوب ياخذوا فيه، والسواح لجانب كذلك الخيم اللي يديروا فيه الأخوة سكان سرت، الخيمة الكبيرة نتاع كان تتبع في نجعة والكلامات نجعة هي، ويستعملوا في كسي هذا الكليم المصراتي. ونسدوا لا السد والسهل لو كان الأصباغ اللهم عافين. هذه العباءة بتاعت الرقاد تغطوا بيها زي البطانية، تصنع من الصوف الطبيعي ما شاء الله. الألوان طبيعية كلها، خروف صوف الأبيض
خروف قهوي طبيعي كله، والالوان الثانيه اللي موجوده في الكليم اللي يستعملوا فيهن عباره عن صبغه تنحط على الصوف. ها الالوان هذين، هذا الاخضر وهذه الحمراء وهذا الاصفر وهذا السفراقي وهذا الاسود. تعرفوهاش هذه؟ لا هات. امي عيشه، هاي كم عمرك تو؟ بطولة عمرك ان شاء الله. تو عمري 74 بعد. يبان عليك يا اصغر يا امي. وانا ام 12 عام وانا نخدم فيها الصوف. ما شاء الله. ايه وحق الله من عاد اني ام 12 عام. حاليا الحاجه تبي تقردش، مصطلح غريب جدا عليكم ممكن، وغريب حتى علي انا. عمليه تحويل صوف الى الخيوط صح؟ حاجه تغني لنا وانت تقردشي. عاوني سيدي مولاي، لا جار ولا حبيب حدايا. لو بدنا نخدم نقول فيها. بنات عم كل واحدة فيهن متخصصة في حاجة. السلام عليكم. كيف الحال؟ شو الاخبار؟ انستنا. الله ينساك. جمعة مباركة. مروان رفيد هذا جايين نتغدوا عندنا اليوم. اهلا يا سيدي ايش رايك؟ مش ملاحظ حاجة مختلفة؟ والله طبعا هذا الصيد ستايل. تقليدي اليوم مع الطاقية هذه. ميكس غريب والله. هلبا جميل يا جدا. مرحبا. اهلا بك. مرحبا. شنو امورك؟ انا عمي خالد والد مروان. ايوه اهلا وسهلا. كشاف قديم يورينا صور من كشافة. فوق الافتيار بتاع البيضة سابقا سنة 75. هذه كانت في رحلة لي لعند طبرق تقريبا، هذه يصور الملعب الأخضر زمان. هذا الملعب الجديد وهذا البلنج. بلانج غابة في بيضة. وعلى سيرة البيضة معنا سند الحلافي. أحلى حماد. يا مرحبا. ولا ننساش عادة الحلافي طبعا. لفتات أكلة ليبية تلقاها في أماكن واجدة في ليبيا، تلقاها في الجنوب، تلقاها في جبال نفوسة، ولكن في مصراتها حنذوقوا فتات مختلف كليا. فتات بالمكرونة. ممكن نتوقع يعني ناس واجدة متفاجئة كيف ما أنا أول مرة نشوفها الأكلة هذه. الله يبارك. هاي بسم الله. هاي يا جماعة. بسم الله تفضلوا. هاي طبعا أي أكلة فتات في ليبيا الأساس متاعها إنك تاكلها باليد. خلينا متفقين على النقطة هذه. والمكرونة مش حتكسر القاعدة. ما قالوش من فراغ اللي ما ياكل بيده ما يشبع. من اليوم احنا عرفناه من عشرات سنين فتات بالطبيخة، لكن بالمكرونة يعني ممكن تقول ده ستايل جديد. بس اي مستحدث، بس ابن حنتحداك وبعدين تقول لي شنو صح ولا. وللامانه اكله لذيذه جدا، اول مره ناكلها. رائع. ضقت فتاتات على قولة الحول واجد في ليبيا، يعني هذا حوالي ربع فتات نذوق نوع ربع نوع ايوه. ففتات المكروني المستحدث قوي بكل والله. الفتات في مدن ليبيا يفرق عن بعضها. في تلقى يديروا بخبزة التنور، في يديروا بخبزة تشبه خبزة التنور، تجي رق شوية، مرات خميرة مرات بدون خميرة. هذا مختلف. الخبزة اللي هنا هذه تشبه خبزة الشاورما. لما مزيدة شوية طبيخة مش يكون ملزلز أحلى، يعني بالطبيخة. هاي لزلزها هاي. مش يخش الفتات مع الطبيخة مع المكرونة. بارك الله فيك والله. كامنة. عارفين كل ما نشوف شكلي في الكاميرا البلطاقية هذه نحس شكلي غريب، مش متعود عليها ما زلت. ستايل حلو بس عليك قوية. لكن احنا قاعدين ماشيين باتجاه الشرق، وتحديدا في منطقة اسمها طمينة. إذا في وحدين يتابعوا فينا تو من الجزائر الاسم هذا حيرن عندهم، لأن طمينة أكلة جزائرية معروفة، وبس في ليبيا منطقة في مصراتها. حنمشي إن شاء الله وسط السوق طمينة. طبعا طمينة منطقة زراعية، أرض فلاحة، كانوا زمان المستعمرة الإيطالية كانت عايشة فيها. زيتون حاليا على يميننا وعلى يسارنا منين من الطليان هذا. وهذه الكنيسة الطليانية تبكي على درون يا جماعة. خلينا نحولها درون تو. قدام الكنيسة مكتوب حاجة بالإيطالي: ريكوردو ديلي سانتيميسيوني 1952. 1952 طبعا تأسيس الحركة الكشفية في ليبيا. اوكي كتبتها في ترجمة ما طلعت ليش. ريكوردو أتذكر ديل سانتا ميسيوني، اللي يفهم إيطالي يكتب لنا في تعليقات ايش اللي صاير تو. لما تجي للبياتزا أو الميدان اللي جنب الكنيسة، حوالين الميدان حتلقى شعلة غريبة. الشعلة هذه ممكن مش معروفة واجد عندنا في ليبيا. الشعلة اللي مديورة بين كل قوسين هذه هي شعار من شعارات الفاشستية الطليانية.
الاستعمار الإيطالي هو استعمار استيطاني بالدرجة الأولى. أنشوا المدن الزراعية زي طمينة كان مسمينها كريسبي، والدفنية كان اسمها جربالدي، والكراريم كان اسمها جودا، وأنشوا فيها قرى زراعية وجابوا مستوطنين طليان واستغلوها كزراعة وبصفة منظمة الحق. أما كانوا أعداء من غشاك، هم يعني خشونا بالقوة وبالغصب. وأشهر معركنا معروفة في مصراتة مع البص حمد والسبت. كملنا باتجاه الشرق وجينا للمكان المعلوم. خلينا نعرفوك مبول فرس معنا أنا شيماء عربي أصيل. شيماء عرفت الأغنية؟ ما حبتش اللغة، ما حبتش فنصت فيها تفنيصة ما عادش تغنيها لها، ما عادش تغني والله فنصت. ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الصلاة على النبي. كانت في فرنسا تو شيماء، كان يحكي لنا عليها أنها كانت مشاركة في بطولات غادي. التنبيش اللي فيها جميل بلكي، شوف سبحان الله. طبعا هذه فرس بنت الصمود انجليزيه. بنت الصمود تقولوا لها؟ طبعا الاثنين اللي شفتوهم هن اثنين بتاعت سباق او كيف ما يقولوا هنا بتاعت كورسا. بس اخي نشوفوا خيل واحد من اسطبل نادي المدينة مصراتة، معروف نادي المدينة مصراتة معروف في انحاء ليبيا. نسمع بيواجد بالذات عقد المدينة من أقوى عقود ليبيا. المهرجان ديما اللي هيدا كويس. الخيل يبدأ في اللي نادي خاشب 30، في اللي 28، في اللي 27، في اللي يوصل نهاية المقراع ووقت يبرم القلبة، يعني يجوا مع بعضهم كلهم متساويات. وجن مسطرة هذا يعتبر من أحسن النوادي وأحسن اليد يقولوا في العرس هذا الهد كويس. راقب يا سعدون. واحد من الخيل اللي ماسكه جهه في نادي المدينه مصرات. الجهه اللي على اليمين ولا على اليسار لما يكون عقد طبعا مجموعه خيل على جنب بعضهم، واللي في النص تقولوا لها كوشه ولا كوجينه صح؟ في النص ولا في الكوشه طاجين. طاجين. الاسماء اللي عندكم انا مراقب وهتلر سمعت؟ هتلر، عجاج، بامسي. صورنا صورناك صورة سمعة لعن العالم كله راهو بنجاح. مظبوط. على كيف كيف. ايوه هذا شعيب. هذا شعيب هذا من 99 معنا في المزرعه. الله يحلى شعيب. هذا الزي التقليدي للخيل في ليبيا. اخر حاجه لبسوها له اللي هي الصدر هذه ريتها يقولوا له الدير، بعدين ترساها بالستاره هيك وتو فوق الحصان. المراقب دار جو شين يا جماعه. جربوا هتلر تو. لا هتلر جو سمح. ريتها ما شاء الله. ايوه صراحة زي ما قال هيرودوت يعني نشأتها تمتد إلى 3000 عام. اختاروها الفينيقيين كأحدى المحطات على شواطئ البحر المتوسط، من بعدهم الرومان. إذا أنت جاي لمصراتة هيلفت انتباهك شكل مختلف في نص المدينة على هيئة طنبور كيف ما يقولوا له، الطنبور اللي تحته متحف. هل بيكون المتحف هذا مثير للاهتمام زي شكله الملفت؟ المتحف حاليا للأسف ما هوش مفتوح للآن لعدة أسباب، ولكن الناس اللي هي ممكن ناشطة في المجال هذا أو حابة أنها تشوفها عن طريق التنسيق والتواصل يقدروا أنهم يسطوله ويتفرجوا على الحاجات الموجودة فيه. لكن وفر عليكم هذا كله، اللي ما عندهش القدرة أنه يجي تو نبي يجي معايا. شوفوا شنو فيه في متحف مدينة مصراتة. أعظم كنز في التاريخ اكتشفوه في مدينة بروي اللي هو 6 طن من العملة اللاترية. أعظم كنز في التاريخ؟ إيه؟ تصنيف من هو؟ هذا بتصنيف البعثة اللاترية اللي جت دارت معينة لي أكثر من 100,000 قطعة، أكثر من 6 طن موجودة. هذا جزء منها هو معروض هنايا. أنت متخيل الكلام هذا؟ أنت 6 طن رقم مهول يا جماعة. طبعا هي لقوها في سنة 1981. كذلك عندنا هنا الأثاث الجنائزي، إذا حضرتوا فيديو سليتن ممكن تتذكروه، صورناه موجود برضه في متحف مدينة سليتن.
وتلقى الجرات متاعتهم، المقتنيات الثمينة متاعتهم. زمان كان الميت يدفنوا فيه بعدة طرق، يا أما يندفن يا أما عندهم عملية الحرق. فهذه كانت تابعة للمقابر البونيقية واللي كانوا يدفنوا فيهم ويحطوا الأثاث والمقتنيات متاعتهم جنبهم. عارفين لما نسافر بالنسبة لي المتاحف مش أفضل حاجة عندي، مش أول شيء ندورها في البلاد، لكن أحيانا في حاجات تفاصيل تشوفها أنت تحس روحك شريتك لآلاف السنين للخلف. وهذه لا تقل عن متاحف وأجداد حول العالم، بل لو كانت موجودة في مكان ثاني تشوف الناس بالطوابير وتاخذ في التذاكر وناس دايرة حجوزات عشان بس تجي تشوف الحاجات هذه. أنت تحكي قدامك على شخص ميت لها آلاف السنين، مقبرة طبعا نموذجية كانت بالشكل هذا زمان، طبعا موجودة تحت الأرض، وتلقى فيها مسطبتين، واحدة على اليمين واحدة على اليسار، واحدة محطوط عليها الميت إذا محطوط بطريقة الدفن التقليدية واللي هي عبارة عن فقط وضعه، أو حتلقى جرة أو صندوق اللي هو محروق وحاطين الرماد متاعها فيه. طبعا هذه حضرها أنا قدامي لايف، العملية هذه في الهند، الله لا يوريكم. كله موت المتحف ولا شنو؟ متحف رعب هذا. هو متحف تاريخي على مدينة مصراتة طبعا، هدايا مدينة مصراتة فيها بعض الكثير من الآثار وكثير من المقابر الجنائزية. طبعا نعرفكم قبل كل شيء عبد العزيز مهتم بالتاريخ وبالآثار. ماشي، وصلنا للقاعة الرئيسية في المتحف. التمثال هذا شنو هذا؟ هذا من لبدة؟ لا، أعمال فن. طلبة بديرينا في 95. طلبة ليبيين. طلبة ليبيين. هذه ريتها. طبعا المتحف تعرض للسرقة في فترة 2011 من الفتحة من هناك، كسروا النوافذ ونطوا هنا داخل القاعة وسرقوا العملة اللي هو الكنز اللي تكلمنا عليه من بدري. اللي هنا كان معروضات ثانية. كانت معروضات هدايا. شوف فيها فاضية، قلت أكيد كان في حاجة. ماشي يا جماعة، حاليا جينا لمنطقة في مصراتة يقولوا لها الشراكسة، وتحديدا مع الدكتور اسماعيل المحيشي. كلمة المحيشي ممكن مرة عليك اللي يتفرجوا على الفيديو هذا، ممكن مصراتة يعرفوا عائلة المحيشي، واللي في بنغازي مر عليهم الاسم. عندنا منطقة اسمها الوحيشي واللي هي متسمية على عائلة المحيشي. حاليا نحن قاعدين في البيت اللي هو قاعد يرمم فيه. تحية طيبة، وأنا سعيد جدا اليوم أنت بوجودك أنت ربي يحفظك والله في هذا البيت القديم. هذا بيت بنى وتم تأسيسه في 1860، مر على مراحل من الترميمات. أنا أهداه لي أبويا وأنا رممته بالطراز القديم، وحاولت بقدر الإمكان نحافظ عليه كي يحمل الهوية الليبية والهوية في مدينة مصر. ولا كوارثة طبعا البيت عن جدة صح؟ مزبوط. البيوت هذين أنا بالنسبة لي نحبهن واجد، وأنا موجودة في أنحاء ليبيا، سواء البيوت اللي هو تلقاها مثلا على الطراز الإيطالي أو الطراز الأندلسي أو الطراز العثماني أو الطراز الليبي القديم. هذين تقدر تقول إن الرابط بين الماضي والحاضر. هذه السدة للنوم. هذه النوم، هذا ستايل الحديث يعتبر شوي، كان زمان يبنوها بالبني. هذه تستعمل في مخزن. وين هالبوسعدية؟ السلام عليكم. احنا قاعدين في ستة. ايه مشنو. وهذه السرير الرئيسي للأسرة، وحياة كانت بسيطة جدا. الحجر تشوفها أنت بالطريقة دي، كانوا أسرة كاملة نحن نعيشوا فيها. هذه دار شنو؟ هي دار حنتي حنينة. كنت أنا زمان أنا طفل صغير نبات معاها في السدة هنا. ممكن كان الهدف الرئيسي لصيانة وترميم هذا البيت دي احتراما لروح حياة حنتي رحمة الله عليها. رحمة الله عليها. محتفظ بكل احتياجاتها الخاصة بها. هذا الصندوق الرئيسي ممكن ما يميزها هو الرائحة اللي مطلق منها، وهذه الكوفية هذه أغلى حاجة عندها. أمهاتنا وحناتنا كبار السن يلبسن فيها تحت المحرم. ترميم هذا احنا نقولوا له باللهجة المصراتية قعماز، قعمزوا فيه الأطفال يعني في سن 5 شهور 6 شهور. حاليا بدوا في بعض دكاترة العظام يقولوا إنه كويس لو ينحط تحت كوشن يعني. هذه قطعة قديمة ولا أنتوا قديمة؟ لا القديمة، زوجي تو مواليد 72، هذه متاع هو يعني هو صغير كان يحطوا فيها يحطوا فيها. فأمها الله يرحمها كانت تحكي لي عليه. عملية الترميم معقدة في ليبيا لأن ما فيش مؤسسات مهتمة بهذا الجانب. المواد المستخدمة هذا الحوش مخدوم بالرشاد وبالطين. تحاول الترميم، هذه مشكلة تعتبر معقدة جدا. مسكنا في متحف، واليوم جايين لي مقبرة في أرض الواقع. قصتها غريبة بكل. نحن حاليا قاعدين في قطعة أرض لمواطن بالصدفة اكتشف أن في مقبرة قديمة لها ممكن مئات أو آلاف السنين. طبعا بلغ عليها هو وقال
يا جماعة راني عندي حاجة خطيرة جدا، فيلم رعب الفيديو فجأة قاعد جاي نورف معالم مصراتها، لقينا روحنا في المقابر نازلين. هيا يا جماعة فيلم الرعب يبدأ. يا الله. اوه 29 قبر يعني قبور صغيرة وفي حجم كامل كبيرة كاملة يعني. في واحد حديث الولادة. شوف القبر شنو حجمه انت يا رجل. واحد حجم القبر مقارنة بيدي. هذا يسكروا عليه بالحجر جيري. زمان زعمك كانوا يستعملوا فيه قصدك؟ ايه يستخدموا فيها من قديم. لقيناها كلها هيك مسكر، عرفناها مقبر، قاعد حولنا منهم شويه والبقيات خليناها مسكر. صاحب المزرعه نزل معاكم هو؟ صاحب المزرعه نزل مره ما حدش قدر ينزل، قال رعب ما قدرش ما قدرش، وطلع لنا قصص وفي جن وفي كذا، خشينا احنا خلاص. القبر المسكر اللي قدامنا هذا اذا تفتحه تلقى يعني هيكل عظمي كامل. الهيكل العظمي ده يعتبر جزء كبير منه موجود مازال محتفظين به، وأسنانه تعتبر موجودة يعني. طبعا العمر متاعهم ممكن يعرفوه من الأسنان، هي هذه الطريقة اللي تعرف بها شخص هذا من أي حقبة زمنية. كم لي سنة يعني؟ دكتور محمد شحمة اللي هو منو؟ عرفنا بيه بس. دكتور متخصص في علم الآثار، واخذ دكتوراه من مصر. بعدين يعني دراسات قاعدات في بداياتها، وتعلم الله دفعنا من جيوبنا باش يعطيكم الصحة. يعني نظهرها للوجود بهالكيفية هذه يعني. واضح. بيجي سؤال نسألك سؤال للنشر، طريقة الدفن اللي بالشكل هذا. الطريقة هذه انشهرت عند الرومان، لكن عرف عند سكان العالم القديم بشكل عام يعني. نعم. أنها تقارب زي ما نشوفوا أن هي في المناطق الداخلية، المنطقة الداخلية من مصراتة. الرومان زي ما نعرف أنهم عادة يكونوا في المناطق الساحلية. تمام، يعني قد تكون ناس محليين ممكن مستلهمين الطريقة هذه من الرومان، بس الواحد عشان يتأكد ضروري من تحاليله. طبعا إيه، أنت باش تحدد لك العمر، تحدد لك حتى أسباب الوفاة. هاي نزل يا باتمان هاي. يا جماعة معلش لحظة، أنا حفيان وعندي نية نتكلم. نحن حاليا في العرعار. متعة القصة هذه وانت حفيان تشوفها قديش بيضة. الرملة البيضاء قدام البحر، مكان علي كيفك. قلنا خلي الفيديو هذا ما يكونش بس عادات وتقاليد وجانب تاريخي، لا خلي نجولي مكان ترفيهي اللي الناس تجي هنا يوم الجمعة بالذات عشان تطلع الطاقة السلبية. ولكن احنا جينا يوم السبت، الناس ماش حصلنا فرصة نجو. كنام البوقي شنو تقولوا له؟ كنام الماركة بتاعتها. خلي خشوا على سيوف الرملة. خلال تصويري في عدة مدن في ليبيا، والهدف الأكبر اللي هو تغطية أكبر عدد ممكن وتقديم قصصنا وثقافتنا الليبية للعالم، لقيت روحي مع كل مدينة نغوص فيها نلقى أكثر مما توقعت. ومصراتة بالتأكيد مش استثناء، بل مدينة جمالها وتنوعها واهتمام أهلها بها يستحق الثناء.